أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، اليوم غادي نشوفوا واحد شابيتر جديد اللي هو لو جورنال. كما كتعرفوا هو واحد لو دوكيومون qui permet de passer les écritures ولا les opérations d'une entreprise. كما كتكون لاشيمي ديالو بحال هكا. لو جورنال كما كنعرفوا بحال لو جورنال العادي في الحياه اليوميه اللي هو واحد الجريده كيكونوا فيها الاحداث. كذلك لو جورنال في لا كونطابيليتي جينيرال هي كنباسيو فيها الاحداث ديال لونتربريز، لي موفمون ديال لونتربريز، لي زوبيراسيون ديال لونتربريز في واحد لا بيريود دوني. كما كتلاحظوا عندنا كيتقسم كيما هكا، كتكون عندنا واحد لا كولون هنا الاولى، لا كولون الثانيه كيكونوا مفارقين. كتكون عندنا هاد لا كولون برينسيبال الا بغينا نسميوها برينسيبال، كتكون عندنا لا كولون هادي وهادي. مزيان، هاد لو جورنال هذا كنبداوه من الفوق، كنبداو بحال هكا نبقاو هابطين كنعمروه. كما كتشوفوا هنا عندنا لا دات. شنو هي لا دات؟ هي لا دات ديال لوبيراسيون اللي هاد لونتربريز دارتها. باغ اكزومبل le 3 mars l'entreprise a acheté des marchandises par chèque bancaire. يعني هنا غادي نكتبوا le 3 mars. le 3 mars. Voilà. هنا عندنا le numéro du compte débité. لي كونت اللي كيكونوا عندنا في الديبي كنديروا هنا لي نيميرو دو كونت ديالهم. لو نون دي كونت ديبيتي يعني لو نون achat de marchandises, vente de marchandises, la banque, la caisse, etc. Le nom, on a le numéro. Les numéros, ce sont des comptes principaux. Voilà, on a le nom des comptes crédités qui sont dans le crédit, qui sont dans le numéro de compte ديالهم هنا. هنا اللي بيلي يعني l'expression ديال هاد لوبيراسيون هادي كيفاش درنا لها. هنا كما كتلاحظوا عندنا هنا الديبي وهنا الكريدي كما بحال لي كونط وكيف بحال لو بيلون اكسيتيرا. عندنا هنا دو كولون يعني كنديروا لو مونطون ديال هاد لي كونط هادو. عندنا الديبي والكريدي، ديما الديبي على لا غوش والكريدي على لا دروات. كما قلت لكم هنا باغ اكزومبل هنا لا بنك اي باغ اكزومبل يعني هنا غادي نكتبوا 51 و 41. باغ اكزومبل هنا فونت دو مارشانديز لو كونت 7111. هنا يعني لي بيلي مثلا شيك بونكير نيميرو 15. مزيان، هنا لو مونطون باغ اكزومبل 5000 وهنا 5000. هذا هو ليكزامبل، هذا هو لا جورنال. يعني لو جورنال هو واحد لو دوكيومون كي بيرمي دو établir لي زوبيراسيون ديال لونتربريز. كيكون عندنا هادشي هذا شي حاجه سهله بحال لي كونط عادي. كتشوف لوبيراسيون كتقراها مزيان كتفهمها كديباسيها بحال لا كونط شيماتيك، بحال لا كونط كولون ماريي، يعني بزاف ديال الحاجات. هذا هو الجورنال. دابا غادي نديرو واحد لابليكاسيون كي تري سامبل باش نفهمو شويه. اذا هذا هو واحد لابليكاسيون اللي هو ساهل بزاف. يعني عندنا مثلا غادي نسميو هاد لا سوسيتي PLA. لا سوسيتي PLA درتنا هاد زوبيراسيون هذا في لو موا دو. واحد في شهر جوج سولد دو لا بنك، سولد انيسيال دو لا بنك 5000. واحد في شهر جوج لا ميم دات، عندنا هنا لا ميم دات. واحد في شهر جوج فورنيسور كونت فورنيسور او ديبي ديكزيرسيس 5000. يعني هاد لي دو زوبيراسيون يعني هما لي زيليمون ديال لو بيلون ديال لو ديبي ديكزيرسيس. ثلاثة شهر جوج achat de marchandises par chèque bancaire numéro D05 7000 درهم. 8000 شهر جوج retiré dans la vente pour alimenter la caisse 3000 درهم. 12 شهر جوج règlement d'indite يعني فورنيسور 4000 درهم. pièce de caisse numéro 11 travail à faire passer les écritures
dans un journal. يمكن لكم توقفوا الفيديو وتخدموا لابليكاسيون باش يجيكم سهل. اذا دابا غادي نخدموا لا سوليوشن ديال لابليكاسيون اللي حنا درناها. يعني عندنا لو جورنال de l'entreprise PLA. عندنا لو بروميير اوبيراسيون في لو 1 2. يعني عندنا واحد شارجوج. عندنا سولد انيسيال ديال لا بنك وعندنا لو كونت فورنيسور. يعني عندنا لا بنك وعندنا فورنيسور 51 41 44 11 لو مونطون. وعندنا 5000 درهم. لا وحده. شنو هو لي فيلي سون؟ يعني solde initiaux. لي solde initiaux. فوالا. حنا دابا سالينا لوبيراسيون الاولى. يعني خصنا نسدو لو جورنال ديالنا. مزيان. في حالة ما الا كانت عندنا اوتر اوبيراسيون لا ميم دات ما غنحتاجوش نكتبو لو 1 2. غادي نجيو ديريكت وغادي نكتبو هاد دي هادي بحال هاد الشكل. هادي كتعني لا ميم دات. لا ميم دات حيت كيكونوا بعض المرات كيكونوا بزاف ديال لي زوبيراسيون في نهار واحد حقاش سيتي اون انتربريز. مزيان. عندنا لوبيراسيون الثانيه 3 في شارجوج اشادوماسيون دي بارشيك بونكير نيميرو دي 05 7000. يعني عندنا 3 شارجوج اشادوماسيون دي اشادوماسيون دي 6111. كما كتعرفوا ان هادو هما لي كونت لي نيميرو دو كونت ديال لي كونت ديبيتي وهادو هما لي كونت لي نيميرو دو كونت ديال لي كونت كريديتي. يعني بارشيك بونكير لا بنك. لي فيلين شنو عندنا؟ شيك بونكير نيميرو دي 05 لا بنك 51 41 لو مونطون شي 7000 درهم. طلع هذا شويه الفوق. شيك بانكير نيميرو دي 05 05. مزيان. لوبيراسيون ساليناها. يعني خصنا نديرو واحد الفاصل بيناتهم. مزيان. لوبيراسيون 3 عندنا retirer de la banque pour alimenter la caisse. 8 chargeuses retirer de la banque pour alimenter la caisse. يعني la caisse c'est le débit, la banque c'est le crédit. 51 61 5161 5141 3000 درهم. 3000 درهم. بغينا نكتبو غوتيرمون نديروها. مبغيناش نكتبوها اليمونتي لا كيس. alimentation de la caisse. بغينا نكتبو هاد ملي ما كيكونش عندنا شي لي فيلينيت اللي هو ديريكت بغينا نكتبوه ما بغيناش ما غنديروش. عندنا لوبيراسيون الاخرى ريغلومون دو لا ديت بيس دو كيس نيميرو 11 4000 درهم. غادي نجيو هنا نمسحو هادي.
يعني عندنا 12 شهر جوج. ريغلومون دون ديت بياس دو كيس، يعني خلصنا واحد الفورنيسور، يعني الفورنيسور يكون في الديبي 44 11 44 11 في لاكيس. الليفيلي اللي عندنا هو بياس دو كيس نيميرو 11، يعني عندنا هنا لاكيس 51 61. عندنا لو مونطون 4000 درهم. كان هذا هو لابليكاسيون ديالنا. كنتمنى انكم تستافدوا من هذا الفيديو هذا. عجبكم الفيديو ما تنساوش بارطاجي جيم، ما تنساوش بارطاجي بزاف باش الاصدقاء ديالكم يستافدوا حتى هما. الا كانت شي حاجه خاصكم مرحبا في اي وقت، كتبوها في كومونتير. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.